ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال، وكل سنة وانتم طيبين، وربنا يجعل ايامكم كلها اعياد وسرور وفرحة. يلا بينا بقى نعمل الفتة، بس عشان ما نزعلش حد هنعملها بالطريقتين. يلا بينا نشوف الطريقة. طبعا هنا معانا 2 كيلو لحمة بلدي، وطبعا الفتة يعني لحمة بلدي. معانا هنا بتاع 4 معالق سمنة بلدي، وهنبدأ نشوح فيهم اللحمة. عايزة شوربة حلوة يبقى لازم اللحمة تتشوح في سمنة بلدي عشان تطلع معاكي شوربة حلوة، ولما تعملي بيها الرز او تسقي بيها الفتة تبقى تحفة تحفة تحفة، هتعجب كل اللي هيدوقها، وبألف هنا وشفا. زي ما انت شايفة كده هبدأ ان انا ادي اللحمة صدمة في السمنة البلدي، وواحدة واحدة كده تظبطي الدنيا وتطلعي احلى فتة وتبهري الكل بيها. طبعا ما تقلبيش اللحمة اول ما تنزل في الحلة، استني عليها شوية. ونبدأ بقى ان احنا نبهرها. هنبهرها بايه؟ اللحمة هنبدأ نحط فلفل اسمر، نص معلقة فلفل اسمر صغيرة، 3 حبايات من الحبهان، وحبايتين من المستكة، طبعا ورق لوري. بدأت تدي لون من تحت، طبعا لازم اقلبها على الاتجاه التاني. زي ما انت شايفة كده هبدأ ان انا اديها صدمة على كل اتجاه عشان اقفل المسام بتاعتها. لما تقفلي المسام بتاعتها تحتفظي بالغذاء بتاعها، لانها لو نزلت ميتها او السائل اللي جواها اللحمة مش هتبقى طرية معاكي، هتشد وهتبقى ناشفة. فكده لازم القصة دي تاخدي بالك منها قوي، هي حتة انك انتي ما تخليش اللحمة تنزل العصارة بتاعتها، لازم تديها صدمة على نار عالية. زي ما انت شايفة كده واحدة واحدة. طبعا للمبتدئين حبة جوزة الطيب، هي ممكن التوابل دي تخلي الشوربة غامقة شوية، بس هيبقى طعمها تحفة، هيبقى طعمها تحفة يجنن يا جماعة. اهو زي ما انت شايفة كده، اول ما غليت نزلت عليها الماء المغلية واديتها وسبتها تغلي غلوتين، وبعد كده وطيت العين عليها وقفلت. هبدأ بقى ان انا اعمل الرز، برضو 3 معالق سمنة فلاحي، رز مغسول ومتصفي كويس، وهبدأ احمرهم مع بعض. مش تحمير، انا هشمع الرز عشان يطلع مفلفل وحلو. حطيت الملح بتاعي، طبعا انا مش بحط في الرز اي توابل تانية عشان انا عايزة طعم الرز يبقى ظاهر. اول ما المية اتشربت هغطي عليه واسيبه على نار هادي. هنا انا وطيت على الشوربة خالص، وبعد نص التسوية بحط البصل عشان البصل ما يتهريش في اول التسوية. زي ما انتم شايفين، وحطيت نص معلقة سكر صغيرة عشان تساعد اللحمة انها تتهري. هنا بقى هنعمل الصوصات بتاعة الفتة. طبعا الفتة في رأيين، رأي بيقول ان الفتة لازم بالصلصة، ورأي تاني بيقول لا بالخل والثوم بس. فطبعا احنا لازم نرضي الجمهور كله، اللي بيحب كده هنعمل له طبق، واللي بيحب كده هنعمل له طبق. معانا هنا معلقة توم كبيرة، وهنبدأ بقى ان احنا نشوح التوم في السمنة البلدي. طبعا معلقتين سمنة بلدي على معلقة توم كبيرة، ونشوح كويس. اول ما تبدأ تاخد لون هننزل على طول الصلصة. طماطمتين صغيرين نضربهم جامد من غير مية ونصفيهم كويس من التفل. طماطميتين بس، مش اكتر من كده، لان انتي هتحطي على وش اهو، حتى الطبق باين صغير قوي اهو. وتكون الطماطم بس متصفية كويس ومفيش مية فيها عشان خاطر ما تاخدش كتير على النار. بصي عشان ما فيهاش مية بدأت تبقبق ازاي.
خلاص يعني هي غلوتين وهطفي. طبعا بتبهريها، هكتبلك البهارات في صندوق الوصف، وبتحطي فيها معلقة خل كده. خلاص دي اول صوص عملناه. تاني صوص هنحط معلقتين توم مهروسين في معلقتين برضو سمنة، ونشوح كويس، ونبقى محضرين ربع كوباية خل، ربع كوباية خل ابيض. طبعا عايزين هنا بقى نسوي التوم شوية، يعني التاني ما خليناهوش خد لون، ده لازم ياخد لون، هنخليه بامبي غامق. زي ما انتم شايفين يا حبايبي. خلاص انا اول ما بطش اول غلوة بروح طافية وراكنة برضو الصوص على جنب. هنحمر اللحمة بقى زي برضو في سمنة بلدي، ونشوحها كويس قوي بعد ما تتسلق. يبقى شوحناها قبل ما اتسلقت وشوحناها بعد السليق، بتبقى اللحمة تحفة. هنا معانا رغيفين بلدي محمصين، ولازم يكون بلدي، ما ينفعش العيش الشامي والكلام ده بيعجن. العيش البلدي تحفة في الفتة يا جماعة، يا العيش البلدي يا العيش المقمر، والاتنين واحد. بس خلاص كده احنا شربنا العيش شوربة، وهنبدأ بقى نرص الرز عليه. حط الرز فوقيه كده، وطبعا اللي بياكل بيبدأ يقلب اللي تحت على اللي فوق، وتتظبط الدنيا معاه، وبألف هنا وشفا. بس كده انا هرص الرز، وهبدأ احط الصوص البني اللي هو بتاع التوم والخل. ادي الفتة النوع التاني اللي هو بالصلصة، برضو نفس الطريقة. هسقي العيش شوربة وهقلبها كويس عشان خاطر يبدأ العيش يشرب الشوربة، العيش يمتص الشوربة كلها. ونبدأ بقى ان احنا نوزع الرز فوقيه. ممكن تعملي طواجن صغيرة، يعني مش لازم تعملي طاجن كبير للأطفال، ممكن تعملي نفس الطاجن كده بس على صغير. زي ما انتم شايفين بنظبط الرز كويس وبنوزعه على الوش. وهنبدأ بقى ان احنا نشرب تاني شوية شوربة تاني، وبعد كده هننزل الصوص الأحمر أو الصلصة بتاعتنا. ويبقى كده احنا ما زعلناش حد يا جماعة. اللي عايز بالصلصة عملناله، واللي عايز بالثوم والخل عملناله، وشوحنا اللحمة ورصيناها، ومية مية وأحلى فتة تاكليها في حياتك. يا ريت لو عجبكم الفيديو متنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. سلام يا حبايبي.